يا لعصف السنين يبهت فيها اللون، تذوي الحياة في الأوراق، تتهاوى الرؤى على صخرة الموت، تموت الأشواق في الأحداق، تخجل الذكريات في قلق الروح، وسر الضمير في الأعماق. من خطايا الماضي، من العبث اللاهي، من اللغو في حديث الرفاق. أي عمر هذا الذي عاش في ذاته غريبا في وحشة الآفاق؟ موجع الحس في مرارات أحلامي، العذارى في لهفة الأشواق. عاش بعض الطريق في رحلة الحزن، وما زال في الطريق الباقي. همه أن يحدق النور في عينيه في أريحية الإشراق، ويثير المدى بعزمة روح لا تعاني من عقدة الإرهاق. أي ذات هذه الذي تركض الأطماع فيها في أمنيات النفاق؟ يأكل الشر روحها ثم يلقي وحيها في مجامر الإحراق. كيف أسمع وفي تهاويلها السوداء ما يتعب الضحى في المآخر؟ وعلى كل خطوة في مداها حيرة الشوق في امتداد السباق، غير أن الذرى تطل على الوادي كما العشب في خيال السواق. في التفات الشروق للأفق بالنعمة، ليهفو للمبدع الخلاق، حيث تهر الروح المندى بكل الوحي في سلسبيله الرقراق. أنا أهفو وفي حياتي شوق العطر للورد في الأمان الرقاق. أنت عمري، هل يولد الغيب في الحس مع السر في مدى العشاق؟ يا غيوب الأسرار، نامت بعيني الدياجي وغاب عني رفاقي. كيف أرنو إلى الشروق وقد عاشت غيوم الحياة في أعماقي؟ أنا يا رب ظامئ يركض الينبوع في روحه، وأنت الساق.